ازيك؟ طبعا كلنا عارفين الجدال اللي حصل على كليوباترا، وده خلانا نسأل نفسنا هي كانت سودة ولا بيضاء، وده اللي هنعرفه حالا مع بعض. كليوباترا يا سيدي كانت بيضة طبعا. طب هل هي بقى كانت بطلة مصرية قررت تدافع عن بلدها، ولا كانت بتسعى ورا مصلحتها عشان تستولى على الحكم والسلطة وتسببت في غزو الرومان لمصر؟ بص يا صديقي، كليوباترا لغزها عميق وأكبر بكتير من كونها امرأة جميلة وقعت 2 قادة رومان في حبها وفي الآخر انتحرت. فتعالى احكي لك حدوتة سريعة نقدر نعرف بيها الحقيقة كلها. كليوباترا هي آخر ملوك الأسرة المقدونية اللي حكمت مصر من بعد وفاة الإسكندر الأكبر، وتبقى ابنة بطليموس الثاني عشر وخلفته كملكة سنة 51 قبل الميلاد مع أخوها بطليموس الثالث عشر، وبسبب مشاكلها مع شقيقها انتهى الأمر بطردها من مصر. في الوقت ده بقى كانت مصر مملكة تحت الحماية الرومانية. لما جه يوليوس قيصر مصر سنة 48 قبل الميلاد، وجد الحرب الأهلية ما زالت قائمة، وتعمدت كليوباترا الظهور أمام قيصر وتتوسل إليه لمساعدتها في تحقيق غايتها للعودة لمصر. كليوباترا يا عزيزي كانت جميلة جدا، وطبعا أثرته بجمالها، وساعدها قيصر على التغلب على بطليموس اللي غرق في نهاية المعركة، وبعد كده حكمت كليوباترا بضع سنوات. وفي سنة 40 قبل الميلاد، وبالأخص بعد اغتيال يوليوس قيصر، كانت مملكتها جزء من نصيب الإمبراطور ماركوس أنطونيوس عندما اقتسم العالم الروماني مع كل من أوكتافيوس وأنطونيوس. استنى ما تقولش، عارفة السؤال اللي بيدور في دماغك، يا ترى ايه طبيعة العلاقة بين كليوباترا وقيصر؟ صح يا صديقي، دي علاقة أبعد ما تكون إنها مجرد شغف عاطفي متهور، فقد كان الطرفين سياسيين مخضرمين، وقد قوت وحدتهما الجسدية تحالفهما السياسي، وكان لها مدلول سياسي. ومصر كانت هتبقى مملكة مستقلة لولا إنها وقعت تحت حماية روما. وفي سنة 46 قبل الميلاد حاز قيصر على النصر في روما، وقد أتبعت كليوباترا إلى روما وبقيت هناك لنحو عام تقريبا على نفقة قيصر الخاصة، ورجعت مصر بعد مقتل يوليوس قيصر عام 44 قبل الميلاد. ومع عدم وجود وريث للعرش صار قيصريون البالغ من العمر 3 سنوات الملك، وهكذا تفردت كليوباترا بمقاليد الأمور. طيب كليوباترا بقى يا ترى ماتت ولا انتحرت؟ في فجر أحد الأيام منتصف أغسطس سنة 30 قبل الميلاد، قدم أحد خدام كليوباترا ثعبان الكبرى وسيلة انتحارها بعد أن سمعت بهزيمة زوجها القائد الروماني أنطونيوس في الحرب. وبعد وفاتها قتل الرومان ابنها قيصرون خوفا أن يطالب بالإمبراطورية الرومانية كوريث ليوليوس قيصر. لم تكن هذه الملكة عادية إطلاقا، بل إنها تفوقت على من سبقوها في الذكاء والطموح. لذلك ظهرت صورة كليوباترا في العملة المصرية القديمة كامرأة ذات طلعة بهية. وعشان كده تعالى أقولك حاجة أخيرة بمناسبة موضوع هي كانت بيضة ولا سودة. من فترة منصة نتفليكس قررت تثير الجدل وتعمل فيلم وثائقي عن كليوباترا اللي هي أصلها مقدوني وبشرتها بيضاء، وجابت ممثلة بشرتها سودة عشان يثبتوا إن كليوباترا كانت سودة. وده بقى كان دعم قوي للأفروسنتريك. سامعك وانت بتقول ايه الافروسنتريك ده بقى يا صديقي حركة هدفها لحد دلوقتي مش معروف بشكل واضح، بس الأكيد إنها محاولات بالقوة لتلزيق فكر معين، ألا وهو إنهم بيدعوا إن المصريين القدماء كانوا كلهم سمر، وإن مصر دي ملكهم، واللي عملها الناس السود اللي عايشين في أمريكا دلوقتي علشان يقنعوا العالم إن إحنا مش أحفاد الحضارة المصرية القديمة، وإننا مجرد عرب مستعمرين. ومعنى اسمها الإفريقية المركزية تحت شعار يلا نرجع أصلنا. هم حاسين إنهم مضطهدين لأنهم كانوا بيستعبدوا في أمريكا، فبيحاولوا يكبروا من صورة نفسهم إنهم ليهم أصول تاريخية وإنجازات عظيمة عن طريقة سرقة هويات حضارات كتير، وده طبعا من خلال طرق كتير، أكترهم السينما اللي عندها قدرة توصل معلومة بشكل غلط وتشوه في الحقيقة. وبعد المهزلة اللي حصلت دي يا صديقي، لما نزل الوثائقي الدنيا اتقلبت. المصريين الأقوياء اللي كان لازم يدافعوا عن هويتهم عملوا حاجات كتير عشان يكنسلوا الوثائقي ده، وبالفعل نتفليكس لما لقت كل الهجوم ده وإنها كده بتخسر غيرت الفيلم من وثائقي الخيالي. وأخيرا كليوباترا عمرها ما كانت سودة، وما تسمعش لكل الكلام ده لأنه كله خيال مؤلف. سلام.